البليده، من تيبازا، من وهران، من مستغانم. شنو اخر اتصال كان معك بعثوا رساله؟ حقيقة أنا لما سمعت قبل ما نسمع بالخبر، سمعنا باللي مراد ماهوش تليفونه راه طافي، ماهوش تليفون علينا هكذا. عيطت له، سييت نعيط له بالاثنين مع الحشيه هكذاك، عيطت له وزدت بعثت له des messages، قلت له رانا مقلقين عليك ورانا محيرين، وما طمنا، قلنا وراك ولا راك تحوس ولا تليفون خسر لك ولا، وما طمنا وما كانش كاين بالرد. حنا زدنا مشينا في بعض الاجراءات، والاجراء اللي المؤسف اللي هو كما تعلمون اللي غادرنا ولقيناه متوفي في المنزل تاعو. الغاز ولا وش تقول رساله على الغاز؟ والله شيء مؤسف انه كل عام نسمعوا بالموت هذا المفاجئ لتسريب غاز طبيعي او غاز البوطان على مستوى عائلات كبيره اللي داها، واحصائيات كبيره. كل عام رانا مع هذا الموت الفجاه تاع الغاز الطبيعي. اذا ننصح كل الامه الجزائريه والاسلاميه انه يديروا احتياطات تاعهم في الغاز الطبيعي. بارك الله فيك. اياد قلنا هاك. سلام خاوتي، صحيتو كي حضرتوا معنا وحوستوا علينا، ادعوا بابا ربي يرحمه ويتهلا في روحكم وصحيتو. ربي يحفظه، ربي يحفظه. تدعي له، قول له ان شاء الله ربي يرحمه. ربي يرحمه ويتهلا في روحكم. ان شاء الله ربي يحفظه. ادعوا له بالرحمه. كلهم ادعوا له بالرحمه. معليش معليش. انا معك بابا، انا معك. انا قاعد معك. اياد اياد اياد، هيا امشي عندنا، امشي عندنا. حنون يا دوبي الجو. حنون يا دوبي قاعد يجي. خلاص حنون. لا بابا، حنون يا جايبوك هذا. خلاص حنون، خلاص حنون. الله يرحمه ويسعده.